السلام عليكم المشاهدين، كي دايرين؟ كي دايرة الصحه؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ الله يحفظكم ليا ويخليكم ليا. قبل ما نبدا المشاهدين ديالي، الله يحفظكم يا ربي ويسر لكم، بغيتكم تدعيو مع واحد البنية راه مريضه الميته وراه مظلومة مسكينه ونعسه لها بنيته باقا شابه وصغيره في السبيطار. الله يرحم لكم الوالدين، هزوا كفوفكم الله يعمل سيدي ربي يشافي لها بنيتها ويعفوه ليها ويعافي اي مريض ويشافي اي مريض، والهلا يتم شي مرا من وليداتها يا ربي ويجرحها في قلبها يا ربي يا كريم. دعيو معاها دعيوه تاع الخير، الله يستر عليكم. وحتى انا غادي ندعي معاها، الله يشافي لك بنيتك والله يفرجها عليك والله يعطيك ما يفرحك بها والله ينوضها بالصحة والسلامة حبيبتي يا حبيبه قلبي. المهم احنا دابا غادي ندخلوا ان شاء الله في الموضوع. بغيت ندير لكم واحد الشهيوه ديروها للعشاء، شهيوه خفيفة يعني دابا حتيت ومغزل ان شاء الله باذن الله. وهاد الشهيوه بالروز وكتجي غزاله. انا في عوض ما نفورو مع مشى الوقت، يعني الناس اللي كيكونوا مزروبين غادي نديرو في الكوكوط. المهم هنا عندي رويص ديال البصله ما صغير ما كبير، بين وبين عندي 3 الفصوص ديال الثومه حكيتهم، اما غادي نديرهم في الكوكوط الحباب. هانتوما شوفوا هذه هي الدغيميره اللي بغا يكون فيها هذاك الروز. عندي هنا الكبده جهد ما بغيتو نتوما، شوفوا نتوما شحال تاع العائلة. الكبده ها هي. عندي هنا الفخيضات ديال الدجاج، وعندي هنا عنيقات كتجي غزاله هاد الاكلة وراه ما تندموش عليها. غادي نديرها الحباب ديالي كلشي في الكوكوط هكا، الكبده والفخيضات والدجاج كلشي غنديرو في الكوكوط. غادي ندير عليه الربيع، عرفتو الدجاج راه كيبغي الثومه، ضروري ما ديروا الثومه، معلقه صغيرة ولا نتوما واللي بغيتو. شوفوا نتوما دابا الخضر اللي بغيت ديروا الكبده وديال الدجاج وديال دوك العنيقات. غادي نديرو نص معلقه ديال الخرقوم، هو راه خصو يجي صفر ما يجيش حمر. غادي نديرو معلقه ديال البزار، غادي نديرو نص معلقه ديال سكينجبير. عرفتو الدجاج بينه كيبغي سكينجبير، نزيدو شوية. ها هو الحباب ديالو ما كيكونش فيه نصير. وغادي نديرو الملحة، نتوما القياس ديالكم في الملحة، كاين اللي كيبغي الملحة كاين اللي ما كيبغيهاش. وغادي نديرو الحباب ديالي الزيت البلدية ما بقاتش عندي، طال الراق غير الصباح قال لك دابا نجيبها، مع كيمشي كيجيبها ليا من عند واحد السيد تبارك الله غزاله ما مخلطه ما والو جديدة. نتوما القياس ديال الزيت هاكا الحباب ديالي. دابا غادي نردوها تشحر. البوطات دابا هانتوما الحباب ديالي. دابا حيت انا مزروبه عليها غادي ندير الدجاج وديك الكبده ودوك العنيقات يتشحروا مزيان حتى تولي ديك الدغيميره تاعتهم ذهبية. عاد نروي الكوكوط ولا نبللها ونسد عليها باش ملي يطيب ان شاء الله داك الدجاج دوك الفخيضات ديال الدجاج غادي نحيدوهم ان شاء الله باذن الله. يلا الحباب ديالي بقاو تتشحروا الكوكوط باش نوريكم ان شاء الله. ها نتوما الحباب ديالي راه تشحرات، يلا باش نوريها لكم ان شاء الله باذن الله مشحره. ها شوفوا الحباب، شوفوا شفتوها راه تشحرات. دابا غادي نبللوها بهاد الكاس. هانتوما الحباب هذا هو الكاس اللي غادي تصب فيه الروز. دابا غادي نبلل حتى الدجاج نهزو ان شاء الله وغادي نرميو الروز. راه عشا وغزال ومخير الحباب والله العظيم. قياس اللي بغيتو فيه دوك الفخيضات، والفخيضات تحيدو منهم الجلفه، يعني راه بغيتو تحمروهم تخليوهم بالجلفه، ما بغيتوش تحمروهم بغيتو تطيبوهم غير بالروز راه تحيدو منهم الجلفه. دابا انا حيت زربانه مشى الحال درتو في الكوكوط، وما هو الا كان حسن ما تكونوش زربانين ديروه في الكديره ولا في شي طاوه في شي كاميله وتخليوه يطيب على خاطرو. يلا الحباب ديالي دابا الفخيضات غادي نخليوهم تيطيبوا وغادي نرجع لكم ان شاء الله باش نرافق معاهم واحد les salades. غزاله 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 وبنينه. المهم كي قلت لكم، بعد ما درنا الفخيضات تطيبوا، ان شاء الله باذن الله غادي نوريكم الطريقة باش نديرو فيهم الروز. دابا غادي نقاد لكم les salades اللي غادي نرافقوا معاهم. عندنا الخص، حطيتو مغسل، هانتوما شوفوا الحباب ديالي. الخص حاولوا تغلظوه، ما تخليوه، ما ديروهش رقيق. هانتوما يعني تضربوه جوج ضربات. ها الا كانت الخصه صغيرة ديروا لها ثلاثه، كانت الخصه كبيرة ديروا لها اربعه. هانتوما الحباب ديالي، هانتوما الكبيدات. هاد القليب كنخليه هكا كنزوق به. حيدو منهم هاد الجناب. هانتوما الحباب، شوفوا شوفوا les salades اللي كيجي معاها. بغيتو ديروا فيها المايونيز ديروه، ما بغيتو ديروا المايونيز بلاش. انا دابا هادي كنديرها ليهم هما، دابا اللي بغا كيهز منها في الطبسيل ويديرها في المايونيز. ما كنديرش المايونيز direct في الطبسيل، حيت الولد عندي ما كيبغيش المايونيز، كيقول لك ما ديريش. الخيار عقلوا، الخص الخيار. شوفوا الحباب، هانتوما les salades تجي لذيذة غزاله. ها الخيار كتقرطيه حتى هو شوية غليظ. هانتوما شتوه، اللي دازت غليظة تاني عاودوها، ماشي كون تاني يسمعوا غليظ ونديرو الصنداره. هاد القليبات تاع الخص تيعجبو الراق الراق، نديرهم حتى هما ياكلوهم، تيجيو بحال الخيار. هانتوما الحباب، شوفوا دابا درنا الخص ودرنا الخيار. الفرماج الحمر، راه الفرماج الحمر فيه وفيه. هذا الفرماج الحمر داك الزين ديال التاج، ماشي هذاك الفرماج اللي ولا دابا بحال الشحمه. هانتوما طريفات صغار. ها شوفوا شوفوا حباباتي، الله يحفظكم ليا يا ربي. ديروا هاد الاكلة راه ما تندموش عليها، والطاب بزاف الا جاو عندكم ديروها عليهم، وسهلة ورخيصه ما غالياش، يعني اكل بنينه وفي نفس الوقت رخاص. كاينين الناس مساكن اللي كيجيو عندهم الضيافين وكيحيروا ما كيعرفوا ما يديروا ليهم. كنديروا هذيك مونتيشا، اش تقولوا لها نتوما؟ ما عرفتها، حيدوا عليا، تنقول لها غير برقوق. خصني نسكت هاد الكوكوط باش نسمع شوية. ها نتوما الحباب، مطيشه ديك الرقيقة، شوفوا ديال دايرة بحال البرقوق. تكتبوا لي في الكومونتيرات، اما باقي عقلت عليها، راه كنتو كتبتوا لي في الكومونتيرات سميتها وما عقلتش، ما عطاش ديك السمية. عندها حلوة هاد المطيشه. هانتوما شوفوا l'avocat، l'avocat حتى هي راه تتكون فيها شوية الصداع تاع الكوكوط، سمحوا ليا. هانتوما حتى هي بتقرب بحال الفرماج. بعد ما لقيت l'avocat الحباب، هانتوما شوفوا كي درت لها، تنغلظوها حيت l'avocat. ها هي حتى هي تديروها tranches. هاد les salades راه فيها فيتامين، صحية ورخيصه والله. الا تشهيتو راه l'avocat وحده شريها وخدمي بها، خدمي بها les salades. ها نتوما شوفوا كي تتجي. بغيتو ديروا فيها شوية الزعتر ديروه، ما بغيتوش ديروا فيها الزعتر ما ديروهش، نتوما والذوق ديالكم واللي حبيتو. ها نتوما وما تتشدش ليد، يعني الا جاو عندكم الضيافين دغيا تدركوها وديروها في الطبيصلات. بغيت ديروا فيها زويتينات كحلين ديروهم، ما بغيتوش ديروهم بلاش. زعما الا بغيت تحلقوا على الحال، راه كاين مسكين دابا اللي ما كيكونش بحالو ما كيعرف ما يدير. انا ان شاء الله غادي نوريكم الماكلة اللي في شكل والماكله اللي على قد الحال، والحمد لله والشكر لله كلشي كاين. نفس الذكر النص الاخر راه كتجي لذيذة ما تندموش عليها والله الحباب ما تندموا عليها. هانتوما شوفوا تتجي واحد البنه فيها لا يعلى عليها. دابا نوريها لكم كي تتجي في الطبيصيل. دابا غادي نديرو شوية ديال البزار حيت راه باقي كتخلط شوية البزار. ها ضروري لها من النسمه، كي قلت لكم بغيتو ديروا فيها الزعتر ديروه، ما بغيتو ديروهش بلاش. ها هاكا كيتقدم هاد الطبسل وكديري معاه طبيصلات صغار، واللي بغى شي حاجة راه كيهزها. شوية ديال الخل كتحطي المايونيز، اللي بغا بالمايونيز يديرها، اللي ما بغا بالمايونيز بلاش، كل واشنو كيحب. شوية ديال الملحة حيت درنا الخل ما نكثروش الملحة. عندكم زيت العود قديو بها، ديروها راه كتجي معاها لذيذة. ما عندكمش زيت العود، زيت العادية. انا عندي هي العادية، مابقاش عندي زيت العود. ها هي شوية حتى هي الحباب ديالي، انا راه كنخلط بيديا. عندكم ال citron حطوا فيها شنينيفات تاع ال citron، راه كتجي قلت لكم لذيذة لذيذة لذيذة، راه ما تسخاوش تحيدوا منها في فمكم وحق الله الحباب. يعني راه ماشي زعما عاد بغيت نصاوبها ولا عاد بغيت نديرها ولا شي حاجة، راه تا نديرها ديما وكنرافق معاها شي عشيوه تكون زوينة اللي قسم صدر ربي نرافقوه معاه، زعما ماشي. هانتوما ها هي راه تخلطات دابا، ها هي الحباب ديالي، شوفوا كي تيبانوا هذوك اللوينات ما بين l'avocat وبين هذا. ها هي نغسلو دابا يزيان ان شاء الله. هانتوما الحباب شوفوها كي جات، شفتوها؟ يلا الحباب ديالي بقاو معايا ان شاء الله طيطب ليا الروز باش نوريكم الطريقة ديالو حتى هو كي جات. الحباب ديالي بعد ما صفرات ليا الكوكوط حيدت لها الصفاره وحليتها، علاش؟ باش ما يتسمع لياش الصداع ديال الكوكوط في الفيديو. يعني دابا غادي نهز هذوك الفخيضات، ها هما طابو تبارك الله. وبالنسبة للناس اللي ما في استطاعتهاش باش تشري الروز glacé ملي تبغي دير العادي تشلو هو الاول بميها، وملي تصفية دهنو بشوية الزيت باش ما يتعجنش. انا راه درت الروز glacé. هانتوما الحباب هاد الفخيضات هما طابو، ما نديرهم يتسقطروا باش ينشفوا مزيان. ها الروز راه غسلتو وسقطرتو، هذا ال glacé ما نحتاجش ندير ليه زويته باش ندهنو. هانتوما الحباب ديالي، ها يعني هاد الاكلة الا كنتو مزروبين ديروها في الكوكوط، ما مزروبينش نقصوا عليها البوطه وخليوها باش داك الروز يجي مفتت على حقو وطريقو. ها نحركو الكبده والعنيقات تيبقاو مع الروز، ما تحيدوهمش، تحيدو غير الفخاض باش ما يهراو. الكبده راه كتبقى شاده راسها. دابا نسدو عليهم الكوكوط ان شاء الله. جوج تصفيرات ولا ثلاثة، يدير ديك نص الطيبة، داك الربع تاع الطيبة نطفيو عليه، نحيدو عليه الصفاره ونحلو عليه الكوكوط ونقصو البوطه ونخليه يتفتت. يلا الحباب بقاو معايا ان شاء الله طيطيب الروز ونوريكم كي جا هذاك الشيء. حباب ديالي هادشي راه جا، ما نعاودش لكم البنات راه باقي ما بيتعشاوش، بيتعشى دابا غير الراق الراق بينعس. هانتوما شوفوا كي تيجي هادشي، ها شوفوا هانتوما انا نخوي ليه وغادي تشوفوا كي تيجي مفتت غزال بالكبيدات، يا سلام يا سلام، والعنيقات. هانتوما ديروا الضيافين، ديروا كلشي بركة عليه. ها هو عشيوتي، بلاتي نجيب لكم les salades اللي صوبت، ندير ليه حتى هو البصير. وهانتوما يا الحباب ديالي، ها les salades وها الروز. وقولوا لي كي جيتكم في الكومونتيرات، وما تنساوش abonner و j'aime وبارطاجيو كومونتيرات زوينين وحلوين بحالكم، ولا يخطيكم عليا، وديما مع عائلات الراق الراق.